عنده خاصيه جديده لا بيرميابيليتي، هي راهي اللي تعطيك الكاركتيريزاسيون تاع ليكولمون، وهي فينالمون الغولي لا فيتيس الغراديون هيدروليك. ومن بعد حيت نخدموا على ليزيكولمون بيرمانون لازم نعرف برشا طرق مهمه، يا بليزيور ميثود، مي لو بروبليم سي كو لازمني الاول لا شارج هيدروليك اللي اسمها ولا تكتب او سو جاما دو بي زد، ومن بعد نلوج او معناتها في وقت عندي كولمون دو ما بقيتش في بوان كيلكونك نجم نكتب او هكاك، يلزمني جو ريزو ليكواسيون تاع الشارج هيدروليك، نلقى الشارج وبعد نلوج لا بريسيون. لكن شنو اللي تزاد وقت عندنا كولمون نتاع ما في سول، ثم une force جديده دخلت البوسي d'écoulement. Cette poussée d'écoulement elle concerne l'étude de stabilité du sol vis-à-vis de l'écoulement. معناتها كي نقولوا سول ما فيهش écoulement ماهوش كيما سول فيه écoulement، c'est très différent. وهذا هو l'intérêt bien sûr du chapitre هذا. اوكي دونك كان عندك اسئله ما يسالش بالك ثم واحد ما فهمش حاجه ولا يحب هكا اون بريسيزيون ما يهمش قبل ما نتعداو لي زيكزيرسيس. مشيتو نجمو نسلو وقت اللي يبدا ليكزرسيس. بالعكس لي زيكزيرسيس هما الزوز اللي اختارتهم راهم سون تري بيان إلوستري، وماش نعملهم فيديو ان شاء الله. بون مي هذوما راهي تنجم تتسجل، هذه نورمالمون تنجم تتسجل، انتم تنجموا تسجلوا داكور. دونك هما بجد باللي زيكزيرسيس تفهموا اكثر سيرتينمون. اوكي مي معناتها لا بارتي كور راهي مهمه، معناتها يفو باسي با مش ما نتعداوش بالبارتي كور. بون توا انا بالنسبه لي بعثت لكم لا سيري ديكزيرسيس اللي معاها كوريجي ظهرلي دو او 3 اكزيرسيس. كونتريرمون لو جروب نتاع جي سي 2 انتم مش تفهموا اكثر، علاش؟ خاطر تشوفوا واللي مش تشوفوا فيه هو بيرسوناليزي، معناتها هو معناتها سوا ديزون عامل ترانسبارون باش انتم تفهموا بالكدا. اوكي باش نصلحوا بالنسبه للسيري ليكزيرسيس الاولاني هو مهم برشا. ليكزيرسيس الاولاني كما تشوفوا l'exercice 3.1 il est relatif à un écoulement d'eau à surface libre parallèle à une pente. معناتها احنا عندنا مش surface horizontale، عندنا une pente كما ترادويت بالفيغور هذه. وقت عندنا ان تيران اون بونت، البونت هذه تنجم تكون دي لونغور كبار. دونك شنو اللي عندنا؟ عندنا لو تيران il est caractérisé par une inclinaison bêta par rapport à l'horizontale. شفتوها؟ pour faciliter l'étude نقولوا ثم بروفوندور معينه نجمو نلقاو ان ميليو امبيرميابل ما يتعداش منه الماء. احنا مش ناخذوه بور فاسيليتي لا شوز باراليل على لا بونت. هو راه هذا موجود. تخيلوا عندنا تيران تاع 500 متر ينجم يكون على 200 300 متر ولا في البنيه مش تبنيها براتيكمون عندك لي دو سون باراليل. مي لو بلوز امبورطون عندي نيفو دو ناب ا اون سيغتين بروفوندور زد زيرو. شفتوها زد زيرو هذه ديستونس فيرتيكال، هي تعطيك قداش الناب موجوده بارابور على السيرفاس. دونك احنا في الكا هذا شنو نحبوا بيان سور نقولوا ليكولمون كيفاش يصير، لكن لو بلوز امبورطون في بوان ام نحبوا نقولوا شنو هو لا بريسيون انترستيسيال وشنو لي كونترانت افيكتيف. يعني احنا بالنسبه لينا نحبوا نعرفوا لا سوليسيون اون تيرم دي تا دو كونترانت في بوان ام. وين ردوا بالكم منيح سور فاسيت باراليل. شفتوها البوان ام الفاسيت هكايا اللي باراليل بيان سور G à une profondeur Z. Bon, il y a grand Z, تظهر في les solutions. Donc, انتم كاينه فيها برشا sol saturé ولا مش saturé مش تاخذ نفس الجاما هو ديت. Et on va établir que cette pente est le siège d'un écoulement supposé permanent. Donc, on calculera le gradient hydraulique. معناتها بالنسبه لينا ما حاجناش اكثر معلومات باش نقولوا راه هنا ثم écoulement. كيفاش؟ Il faut choisir 2 points و les 2 points هاكم باش نقولوا راه ثم écoulement من بوان. وقتاش ثم écoulement؟ وقت اللي ثم perte de charge. Donc نستعمل l'équation تاع la charge hydraulique. من بعد vous allez déterminer le vecteur contrainte, relié l'application عملناها pardon parallèle à la pente ce point M. Et on commence par rappeler الحكايه هذه. L'écoulement d'eau est vérifié par l'existence de perte de charge entre 2 points A et B. هذا واش باش نعمل؟ نحن وقت نشوفوا الكا هذا قدام بون حسب رايكم انتم كيفاش نختاروهم لي 2 بوان. بيان سور مش نختاروهم كما نكتب ليكواسيون دو لا شارج هيدروليك، معناتها يلزمني نستعمل ليكواسيون دو لا شارج هيدروليك. شوفوا لي 2 بوان اللي خديناهم سون دي بوان بارتيكولير. كي ناخذ 2 بوان A et B à la surface
هذه de la nappe. Donc la surface de la nappe, تعرفوا أنه caractérisée par le fait que la pression interstitielle est égale à 0. هكا ولا؟ À la surface d'une nappe, la pression interstitielle est égale à 0. Donc c'est une condition particulière. Si نستعمل l'équation de la charge hydraulique, bien sûr, je vais exploiter les conditions limites. شو غنلقى؟ Donc قلت لكم في البوان A et B U égale 0. لكن زدنا حاجه شوفوا انا اش كتبت B égale O. شو معناتها؟ شفت لاكس هذايا اون بلو خليته اكسبري اون بلو. لوريجين نتاع الزاد مش ناخذها في بي. ما قلنا لوريجين نتاع الزاد راهو تاخذها وين ما تحب انت. اما المفيد انت تاخذها باش تسهل برشا على روحك لي كالكول دو مانيير جينيرال. مالا شوف تولي لا فالور دا شارج هيدروليك في البوان بي. الاو نتاعها ايكال 0. وبالشوا هذا الزاد نتاعها ايكال 0. دونك لا شارج هيدروليك او بوان بي باش تولي 0. هكا ولا؟ دونك هذه لا بروميير قولوا احنا كونستاتاسيون. مي البوان اش فيه الاو نتاعو ايكال 0 قلناها. دونك الهاش في البوان ا باش تولي زد ا. بيان سور انتم موافقيني انه مسير les A1 a une cote supérieure à celle de B. Donc, je vais à Z A. Oui. Oui. مسير بالنسبه للريبير زد ديريجي الريبير ديريجي فر اللي هو allez-y. شكون يحب يتكلم؟ مسير قلت لك الريبير نتاع الزاد في البوان بي هو ديريجي فر اللي هو ولا الريبار؟ ارجع الاول ولا ثاني ترانسبارون هذيك اللي فيه ليكواسيون دو لا زاد. ايوه لا لاكس زاد الى ديريجي فيغ لو او. كي تكتب لك شفت ليكواسيون هذه تشوف فيها اش ايكال زاد بلس او سور جاما دو في. هذه فالابل وقت زاد لاكس زاد طالع الفوق الى اسوندون. انا غير ما نجمش نصورها هنا. انتوما كي تكتبوا ليكواسيون هذه لاكس زاد لازم يكون ديما ديريجي فيغ لو. داكور في البوان بي لوريجين او تاخذها وين ما تحب انت. نجم تعمل كالكول تنجم تقول ناخذها هوني نجم ناخذها حتى هوني. مي احنا نعملوا كالكول لواش احنا اش نحبوا نلوجوا نحبوا نقولوا بين ا و بي ثم يكون مون. دونك لازم نلقى ديفيرونس دو شارج بين ا و بي دون مانيير كلير. ما ثماش شوا اسهل من هذا. علاش؟ خاطر كي نقول انا لي دو على سيرفاس ا اي بي سور لا سيرفاس دونك اي ايكال 0. كي نزيد بي اللي كونفوندو افيك لو بوين او. البوين او معناتها ناحيه لوريجين دو روبير. دونك اذا كان بي في البوين او باش نطبق ديفينيسيون اش بي زد بي بلس يو بي سور بي باش تلقى 0. هاوك اش بي ايكال 0 لن بي. كي نمشي للبوين ا نطبق نفس الديفينيسيون اش ا ايكال زد ا بارابور او بوين بي. كي تصور هوريزونتال منها ثم ديفيرونس هذيك قلنا زد ا. مي ا ابارتيان à la surface de la nappe donc u égale 0. mais là je faudrait z a donc h a moins hb اللي هي 0 تطلع z a. donc ceci veut dire خذينا لي بوان منين خذيناهم؟ احنا خذيناهم على السيرفاس دو لا ناب. معناتها هذا تعرف شو يقول ثم يكون مون من ا ل بي. انت على السيرفاس نتاع الناب الماء يمشي كيما هكا. et on va le supposer parallèle à la pente bêta. فهمتوا كيفاش معناتها لا جوستيفيكاسيون ما نجمش توتي فاسون ما عندكش ان اوتر شوا. خاطر انت كي تجي تقول لنا ما تنجمش تكتب بريسيون انترستيسيال كيما عملنا قبل. داكور باسكو il y a cette remarque montre qu'il y a un كلها. تو نرجعوا احنا نقولوا لا فيريفيكاسيون كلاسيك. اذا كان باش نلوج ما قال لي لوج الجراديون هيدروليك ولا لا. اذا كان تو عندي دو بوين ام ام بريم تو ما بقيتش نحكي على ا و بي خاطر هو راه قال لك ليبوتيز نتاعو باش ناخذوا لي كولمون هذاك كله باراليل على بونت في الماس كلها. يعني حتى كي نحكي على بوين
ام ام بريم، اما شنو؟ ام بريم باراليل بيتا. اذا كان انت باش تاخذ ان بوان ام بريم بارابور بوان ام، نعرفوا انه لا ديفيرونس دي كوت هي زد ام بريم moins زد ام. lorsque vous allez la diviser par dx هذه distance شنو سينوس بيتا. دونك معناتها انت حتى هذه راهي اللي فالابل اونتر ا اي بي، اما احنا قاعدين نقولوا فيها لوين في دو بوان كيلكونك ام et ام بريم à condition que ام بريم soit parallèle à la pente. donc I égale moins dh sur dx، ما احناش غالطين اما موان، يعني عرفتوا انه الهاش ام مو هاش ام بريم هي نيجاتيف خاطر الشارج تصغر من ام بريم الام. donc ça veut dire que moins dh هي مش تعطيك la valeur positive sur dx à distance. donc I égale sinus bêta. وهو لوجيك. راهو انت تخيل بيتا ايجال زيرو، اش معناتها بيتا ايجال زيرو؟ معناتها رجعنا هيك الكا اللي شفناه في الشابيتر 3، مش ديما نصوروا ناب لا سيرفاس هوريزونتال نقول ثم ناب لنا. اذا كان بيتا ايجال زيرو رجعنا اش ايجال كونستانت، اش معناتها اش ايجال كونستانت؟ معناتها ما فماش كولمون. واضح؟ دونك اللوجيك هي فيزيكمون انت حتى تاخذ تيوب نقولوا احنا تخليه هوريزونتال وكله ساتوري، لكن وقت تعمل انكلينيزون التيوب في شيره معينه الماء باش يمشي بيان سور dans la direction descendante de la pente. وقت لا يهبط قد ما تكبر في الانكلينيزون قد ما الجراديون مش يكون كبير. اي سي سا، سي اكزاكتومون سا. انت تخيل التيوب نتاعك مليان بالماء مش مليان بالسول. اذا كان تيوب مليان بالماء تاخذ تيوب مليان بالماء وتخليه بينزوزيديك كيما هكا، بيان سور الماء ينجم يخرج. دونك اذا كان باش تعمل انكلينيزون تاع التيوب لا فيتيس دي كولمون دو لو باش تقوى اكثر ما تعمل انكلينيزون، دونك سا فو دير هي هذيك سيلوس بيتا. دونك هذه لا بروميير شوز. توا نرجعوا للكيستيون انه يحب يلوج ليتا دو كونترانت افكتيف ولا الفيكتور كونترانت. انتم راهو الشابيتر 3 عندكم في الاخر كور ابليكاسيون ايتا دو كونترانت في sol à surface inclinée. Et à partir de cet exemple-là, قينا les équations هذوما. هذوما شنو هما هذوما؟ كي نرجع للبوان ام، هذا سي لو فيكتور كونترانت على ديك الفاسيت انكليني بارابور على بونت ولا انكليني دان لونغل بيتا. سيغما زد زد هي لا كونترانت نورمال والتو اكس زد هي الكومبوزونت تونجونسيال. دونك معناتها هذايا نحب نقول انه حاجه عملتوها. او الفيجور هذه اللي خليتها تفسر لكم كل شيء. كيفاش؟ الساعه لي فيكتور ولا لي فلاش بالزرق هذوما يوريك انه ليكولمون الي باراليل على بونت بليزوما. لكن شو يوريك؟ يوريك زاده باللي عندك ديريكسيون زد، البوتي زد هذايا. شفتوا البوتي زد هذا؟ البوتي زد هو بالضبط سوا ديزون لاكس اللي باش نخدموا عليه بور لو كالكول دو سيت كونترانت. دونك هنا وقت اللي نكتب زد وزد، الزد راهي هذه ديستانس هذه ردوا بالكم. ليكواسيون هذه الزد هي هذه. دونك سيغما زد شنو هي؟ لا كونترانت اللي جايه نورمال للفاسيت نتاع اللي تعدلناها ام، والتو هي لا كونترانت تونجونسيال. نحب نقول بلي هذوما معناتها راهو اون لي زافي. بقينا توا مش طالب مني نلوج لا كونترانت افكتيف ولا لا. تابعوني في الريزونمون خاطر ما نجمش نكتب. ما طالب مني باش نلوج سيغما بريم. سيغما بريم كيفاش باش نلقاها؟ مش باش نكتب سيغما موان او ولا انت نلوج او في البوان ام. واش قلنا في بروبليم ديدروليك دي سو؟ قلنا لا بريسيون انترستيسيال تلوجها وقت لا تلوج لا شارج هيدروليك، معناتها يلزمني نلوج لا فالور دو لا شارج هيدروليك. معناتها باش نجاوب على السؤال باش نلوج سيغما بريم لازم نعرف او، باش نعرف او لازمني نلوج لا شارج. مي لا كونديسيون اللي عطوها لنا هي اون كونديسيون نقولوا احنا كي فاسيليت بوكو. اذا كان لي لين دي كولمون هما الزرق هما باراليل على لا بونت، il est tout à fait évident ما ثم كان لي بيربونديكولير ا سي ليني بلو اللي نجموا يكونوا ايكوي بوتنسيال. شفتوها الليني هذيا اللي بورتي بار لاكس زد؟ شفتوها هذيا؟ هذه ايكوي بوتنسيال. علاش؟ على خاطر في البوان دانترسيكسيون مع اي لين بالازرق اللي بيربونديكولير تشوف فيها بيربونديكولير. دونك لو ريزولتا امبورطون هو انه كي ناخذ بوان ان مثلا في السيرفاس تاع الناب وين او يقال زيرو عنده نفس الشارج هيدروليك هو البوان. فهمتوا كيفاش؟ مادام هذه الدروات هذه انكليني هي ايكوي بوتنسيال، هذه الدروات ديما نقول البيربونديكولير للديريكسيون تاع البونت هذيك ايكوي بوتنسيال. معناتها هاش ام يقال هاش ام.
ديما باش نسهلوا لي كالكول. ما انا نحب نلوجهاش ام. انا علاش نحب نلوجهاش ام؟ خاطر باش نخرج يو ام، ويو ام ملي مش خرجها من ليكواسيون لا شارج هيدروليك. دونك خلينا نعملوا كالكول سهل، نقولوا او كوانسيد افيك ام. كان او كوانسيد افيك ام، هذيك ليكواسيون h égale z plus um sur gamma w, z égale 0. Ah, mais la h au point m égale um sur gamma w par définition. Ah, mais le point n, il appartient à la surface de la nappe. Je m'en un égale 0. معناتها الشارج في البوان ان شتولي مادام يو بتاعو égale 0 شتولي زد ان. او كان يو ام كيفاش باش نلوجوها؟ هي يو ام من هوني ايكال جاما دبليو فوا زد ان. شنو هي زد ان؟ هي بون هنا الغالب التريونغل الصغير. زد ان هي لا ديستانس فيرتيكال فوق ام حتى توصل للبوان ان. هنا نورمالمون لازم نصوروا. شفتوه ثم تريونغل صغير دروا في البوان ان، شفتوه التريونغل هذايا؟ هكا التريونغل هذاك نحاولوا نكبروه. وين بالضبط باش تجي زد ان؟ هي لا ديستانس فيرتيكال بارابور او بوان ام اللي تعطيك البروجيكسيون دو ان عليها. يعني معناتها نقولوا احنا هو التريونغل هذايا ام ان والهيبوتينيز نتاعو لا فيرتيكال باش يصير فيها نوتر. تخيلوا شويه نوتر تريونغل ريكتونغل وقت نسطروا لوريزونتال من ان وتمشي للديريكسيون فيرتيكال هذه. دونك فينالمون زد ان هي c'est la double projection de M1 suivant la verticale. Donc, vous voyez, tout moment صعيب خاطر زد ان نجمو نحطها tout simplement بالضبط gamma z معناتها كي نلوجوا يو ام سي gamma w فوا زد ان. هاي زد ان شفتوها؟ زد ان هي زد موان زد زيرو لا ديستانس فيرتيكال زد موان زد زيرو معناتها هذه معناتها الهيبوتينوز تاع التريونغل هذا مش فوا كوسينوس، كوسينوس او كاري خاطر هذه الام ان هي الكوسينوس تاع هذيك وتزيد تبروجيتي مره اخرى كوسينوس. دونك تلقاها كيما هكا. لا بريسيون انترستيسيال اي ايزوتروب معناتها نقصها من الكونترانت نورمال. دونك لا كونترانت نورمال شو ولات؟ لا كونترانت نورمال افيكتيف سيغما بريم زد ايكال لا كونترانت توتال غاما كوس كاري بيتا زد موان لا بريسيون انترستيسيال. هاي لا كونترانت افيكتيف او بوان ام كيفاش نكتبوها. دونك فينالمون هنا ثما سامبليفيكاسيون خاطر vous pouvez la simplifier هذه خاطر عندنا جاما دبليو فوا زد وجاما زد مش ولي جاما بريم. اوكي معناتها ثم vous pouvez l'écrire de manière plus simple. mais ردوا بالنا بمليح. تو بريم il est égal à quoi؟ il est égal à تو. علاش؟ خاطر البريسيون انترستيسيال قلنا الساعه il est toujours normal. وقت ثم ضغط نتاع الماء على الفساد هذه الضغط هذاك ما يجي كان suivant la perpendiculaire suivant la direction tangente il est égal à 0. هذيك l'équation الثانيه نتاع البوستيلا de Terzaghi. سيغما égale سيغما بريم بلس U تو égale تو بريم. ما تنساوهاش écoulement ولا مش écoulement. donc ça veut dire احنا بالنسبه لنا طالب منا le vecteur contrainte effective. le vecteur contrainte effective c'est tout simplement le module نتاع les deux composantes هذوما اللي بلس لي موان. هذا هو معناتها وموجوده في الكوريجي ما كتبتهاش. اما الكوريجي شنو الفيكتور كونترانت افكتيف؟ هو سي لو فيكتور vertical qui agit suivant la verticale dirigée vers le bas وعنده composante normale هذه suivant z وعنده composante tangentielle هذه. D'accord? Donc voilà comment on résout cet exercice-là. Bon, l'exercice هذا يقف هنا juste باش نشوفوا كيفاش بونت فيها écoulement pour seule action de l'eau ولكن bien sûr فيها le calcul de la contrainte effective باش تفهموها. mais bien sûr البروبليم هذايا في stabilité des temps تتطور اكثر. وقت نقولوا ثم يكولمون هكا مش نلوجوا هذيك الفورس او هذيك لا فورس او اللي حكينا عليها الاول اللي حكينا في الفان دو شابيتر هذيك الاو ايكال اي جاما دبليو فوا بي. تذكروها؟ معناتها انتم تخيلوا وقت عندك انت سول من لن اللي سومي جاما بريم اللي حكينا عليها مي ثم فورس الديريكسيون تاعها بالضبط هي ديريكسيون تاع الفليش بلو خاطر لي بورتي بارت اي. فهمتوا كيفاش؟ فيها حكايه اخرى ستابيليتي مي ما نجموش نقراوها توا هذه خاطر فيها لا ريزيستونس زي ما بس. توا جو بونس كو لابليكاسيون هذه اهم برشا من الاولى. علاش؟ على خاطر فيها ان ريزولتا تاع ليكزرسيس 3 2 متعلق بالبيرميبيليتي كيفالونت وعلى خاطر فيها يكولمون من نوع اخر.
Écoulement, معناتها il est un peu spécial. شنو هو l'intitulé تاع l'exercice؟ Écoulement provoqué par une nappe d'eau sous pression. شو معناتها؟ معناتها واحد يقول له sous pression معناتها عليه ضغط. بون هذوما حاجات تقع dans la nature. وقتاش بالضبط مثلا؟ شفتوا هنا الصور اللي عندنا دي كوش دارجين، كي نقولوا كوش دارجين شفتوا الكا بلوغ 10-10 ضعيفه برشا. كي نقولوا عندنا سابل هوني البيرميابيليتي نتاعو قداش؟ قلنا تبريع 10,000 مره اكثر من هذه. هذا شكون بلوغ 5 10-5 ولا 10-4. لكن وقت اللي الماء يحب يطلع منه الارجيل ما يخليهش، دونك البوان دي باش تلقى فيه سكون ابيك سور بريسيون. هذوما بيان سور راهم يتقاسوا. معناتها احنا بالنسبه لنا الكونديسيون او ليميت مش قلنا باهي احنا الحكايه هذه عندنا في بلاصه مثلا في ريفير عندنا 300 متر وعندنا لي 3 كوش دارجيل وعندنا كوش دو سابل. شو يعملوا هما؟ لا بريسيون انترستيسيال سور لو بلان براتيك تتقاس. باش تتقاس سكون ابيل ان بيزومتر، عمل اباري خليه ويعملوا سو كيفو باش يقيس لك الهوتور نتاع الماء فوق البوان ولا لا بريسيون دو. شوفوا انتم لهنا شويه هكا الشيما يظهر حاجه ربما ماهيش عاديه. شفتوا اللين هذايا الغليظ شويه هذا؟ كي نقولوا لو بوان دي فيه بريسيون انترستيسيال 270 ترى كي نقسموا 270 على 10 شنو نلقاو؟ 27 متر ولا لا؟ كي ناخذ البوان دي كي كوريسبون زد يقال زيرو، ناخذ الشوا نتاعي هكا زد دي مش يقال زيرو مالا يو دي سور جاما دبليو قداش تجي هذه؟ تجي 27 متر. اور هو فيزيكمون البوان دي قداش فوقه سول ساتوري ولا ما قداش نحسبوهم؟ 10 شي مش 20 14 صحيح ثم 20 متر. اش معناتها ثم فيه بوتنسيال نتاع 27 متر؟ معناتها لو كان الماء يتعدى من البوان دي ويخليوا له شومان الماء يولي فياض كما نقولوا احنا. اذا كان الناس منكم يعرفوا شويه الفلاحه سميوه لي بوي ارتيزيان ولا يقولوا بالعربيه الابار ارتوازيه هكاك ما كان مانيش غالط. معناتها عندك بلاصه فيها بوتنسيال نتاع ماء اكثر من هوتور كي كوريسبون مثلا او سول ساتوري ولا من الماء فيزيكمون. فهمتوا اش معناتها الحكايه هذه؟ معناتها البوان دي هذا فيه ضغط كبير والضغط الكبير هذاك يعطيك شارج هيدروليك اكبر من لوتور افكتيف اللي موجود فيها الماء. موجود 3 متر موجود 17 متر نتاع سول ساتوري من الضغط اقوى. دونك هو اش يقول؟ فيريفي كو لي كوش دارجيل سون سياج دو ليكولمون فيرتيكال اسوندون. هو صحيح اذا كان اش دي قال 270 هذه مش حسبناها، هذه راهي ميزوري. انا ما كتبتهاش لهنا في الاكزرسيس موجوده، هذه راهي ميزوري قسناها. معناتها نمشيو لحاجه من بعد تجي مثلا باش تاخذ بوان ا كي باش تاخذ بوان ا باش تقول بيان سور استعمل ليكوات خاطر الكوت نتاعو 17 10 و4 و3 هذه زد ا 17 ولكن هو فوق اون اوتور دو كونستانت 3 متر. دونك بريسيون انترستيسيال 30 sur 10 ça fait 3 3 plus 17 ça fait 20. مالا نفهموا انه اش ا يقال 20. مالا الحكايه سهله برشا. بالبوان دي اللي ثم الضغط كبير باش يقع من بيرت دو شارج حتى للبوان ا. يعني احنا من دي ا بيان سور نو سوم دون لو كا وين السوبرفيسي هذه كبيره معناتها الكوش ايتوندو برشا. اوكي دونك كل ما باش يطلع هكا وهذاك اش معناتها اسوندون يعني طالع لفوق. دونك les 3 couches d'argile vont être le siège d'un écoulement de D vers A plus ou moins vertical et on peut le supposer permanent. ما تحملوا قيد خاطر الارجيل البريميابيليتي نتاعها ضعيفه برشا. دونك سا فو شنو المطلوب هو الاكزرسيس هذا شنو الانتيري نتاعو؟ تشوفوا كيفاش تلوجوا لا شارج هيدروليك من بعد vous déduisez la pression interstitielle من بعد vous calculez le débit من بعد vous étudiez la stabilité. هذه اهم حاجه. دونك هيك علاش خليت هذه الطريقه نابارتيزيان سو بريسيون البارتي هكا. توا دوزيام بارتي باش نلوجوا H ou U في les points A, B, C, D ولا حال كان A ou D عندنا ديجا. Alors ومن بعد on va calculer la perméabilité équivalente ou stabilité des 3 couches. هي أهم حاجة. Donc les valeurs de H au point B et C نفهموها أما ماهيش صعيبة. وقت اللي نقولوا في الكا اللي شفناه ليكولمون فيرتيكال اش معناتها؟
معناتها باش تعدى من الكوش، احنا بدا من اللوطه ليكولمون هكا ولا ليكولمون يبدا من اللوطه باش تعدى في الكوش نيميرو 3 بعد الكوش نيميرو 2 ويوصل الكوش نيميرو 1. اذا كان نقولوا ريجيم بيرمانون كيو ايكال كونستانت هاي مكتوب هنا ريجيم بيرمانون كيو ايكال كونستانت وكي ناخذ سيكسيون ديكولمون اوريزونتال كونستانت مثلا اس ايكال 1 متر تلقى فيتيس ايكال كونستانت. معناتها هنا لا كونديسيون كون با اكسبلوتي ديما تستعملوها في لي زيكولمون بيرمانون Q constant, puisque S est constant, donc V est constant. Madame, les trois sols ont des perméabilités différentes. Ils ont écrit la loi de Darcy de cette façon. Je n'écris K3I3, la couche numéro 3, égale K2I2, la couche numéro 2, égale K1I1. معناتها نفهموا أنه لا فيتيس اللي تعدى بها الماء في التخوا كوش هي نفسها. أما على خاطر لي بيرميابيليتي ديفيرونت الجراديون مش يكون مش هو نفسه. هذا لازمكم تفهموها. فهمت؟ معناتها الكونسيبت هو عنده مادام نفس الدي بي معناتها نفس الفيتيس مي مش معناتها نفس الجراديان. دونك اذا كان انت مش تكتب مثلا ليكولمون دو ديفيرسي كي نرجعوا للفيجور معناتها مش نرجع جوست الفيجور هذه باش جوست جوبومون كي مش نرجع الفيجور هذه مش نكتب كا فوا اي مي الاي شنو هو ليكولمون فيرتيكال ولا لا دو ديفيرسي دونك اش دي موان اش سي égale perte de charge, divisé par CD, c'est le gradient hydraulique. Donc, I3 égale HD moins HC, d'accord, multiplié par K3, هو مش عطينا la vitesse في الكوش هذه. هو نفسه égale HC moins HB sur BC, bien sûr, هذا I fois K2, هو نفسه égale K1 fois HB moins HA sur AB. هذيك هي la façon avec laquelle vous allez trouver soi-disant la solution du problème. Donc, احنا بالنسبه لنا نكتبوا هذوما ou bien sûr vous allez aboutir à un système d'équation à deux inconnues. علاش؟ خاطر احنا HC plutôt HD و HA طلعناهم ولا لا؟ كي باش تعمل انت هذه مثلا ايجال هذه HD و HB و HC HD نعرفها لكن كي باش نعمل ايجاليتي بين هذه وهذه عندي HA نعرفها. دونك باش تكتبوا 2 à 2 ليغاليتي بينهما باش تلوجوا اش سي و اش بي. دونك هوني هنا نبداو سو فورم شويه ان بو لو كونترول. انتم بالنسبه ليكم راهو في الدوكيمون هذا وين تلقاو دي بوين دانتيغوغاسيون انتم مش تخدموا ليكزيرسيس باش تلقاو السوليسيون هذيك. بون عرفتوا انه الفو ريزولف سو سيستيم ديكواسيون دو انكوني. شو هما لي دو انكوني؟ هما اش سي و اش بي. انتم باش تعملوا سوا ديزون كوريجي بارسيال تقول لك كيفاش تلقى اش سي قداش تلقى اش بي وتلوج لا بريسيون انترستيسيال. انا قلت لك يو سي ايكال 150 ترى كيفاش باش تخيلوا يو سي نلقاو 150. نرجعوا لهذيك ليكواسيون تاع شارج هيدروليك واش قلنا يو ايكال جاما دبليو فوا اش موان زد. معناتها انت مطالب باش تلوج اش في البوان سي اللي هي لهنا وتعوضها اش سي موان زد سي تضربها في جاما دبليو باش تلقى 150. هذه صحيحه مي انت لازم تعطيني اش سي اش بي يو بي. دونك ديجا عملنا une étape. Ouais, on a répondu à la question numéro 2. La perméabilité équivalente, en rappelant l'analogie entre l'écoulement d'eau et le courant électrique, في الكا هذاك اللي شفتوه 3 كوش سميوهم احنا en parallèle وفما écoulement perpendiculaire كيما la résistance كيما la résistance équivalente. اش كتبت هنا؟ كا équivalent vertical معناتها انا بالنسبه لي لي 3 كوش دارجيل هكوما باش يولي كوش واحده. الديفيرون الفورمول نتاعها شوفوا الكوريجي نتاع تي دي راهو عندكم الكوريجي نتاع تي دي لي ديتايي توا تلقاو لا فورمول هذه كيما لي فورمول دو ريزيستانس اللي قريتوهم في الالكتريسيتي باش تلوج لا ريزيستانس ايكيفالونت كيما تلوج لا بيرميبيليتي ايكيفالونت. والكا ايكيفالونت تلقاوه بالفالور هذه خاطر ثم بيان سور معناتها الي فاسيل دو فير الكالكول. دونك هذايا انتوما بالنسبه ايكال في فوا اس اس ايكال 1 متر. شفتوا متر كاري هنا اس ايكال 1 متر كاين باش تكتب كيو ايكال كا فوا اي سهل ياسر. الكا ايكيفالون هي 2.43 والاي هو اش دي موان اش ا سور ا دي.
نتاعك متر كوب par seconde bien section horizontale نتاع l'écoulement هذيك ما هو l'écoulement طالع من اللغه الفوق ولا لا كي تاخذ une surface horizontale كي انت عندك surface horizontale de 1 متر كاري عندك الكميه هذه اما كي عندك هكتار لازم تضربوا فيه 10 puissance 4 مثلا فهمت دونك تنجم تلقى bien sûr une valeur de débit pour une surface de هذه هي l'application la plus importante bon اش قلنا الساعه احنا في البارتي نتاع الكور قلنا كي عندنا écoulement du bas vers le haut l'élément de sol il est soumis à quoi il est soumis à son point de sol في الكوش numéro 1 ولا la couche numéro 1 هاي 3 متر la couche numéro 1 كان تتذكروا l'épaisseur تاعها 3 متر elle est soumise هي وحدها à son poids W'1 شنو W'1 هو جاما بريم فوا في بون هنا en termes de contrainte خاطر احنا نخدموا ديما بارامتر كاري في البوا ولا في الفورس دي كل اللي تحبوا انتم معناتها عندنا 30 كيلو نيوتن بار متر كاري en termes de poids c'est un poids par mètre carré مش contrainte خدوا بالكم بمليح ال E1 شنو هي هذه ال E1 سهله ياسر هي I1 فوا جاما دبليو فوا الفوليوم و I1 شنو مش لوجناه او ال I1 كي لوجناه او كان هنا عملتها اون روج معناتها انتم باش تلوجوا لي لا فالور دو E1 اوكي لا فالور دو E1 mais la valeur de E1 كيما دبليو باش تحطوها لي بار متر كاري مادام elle est opposée donc la notion de stabilité شقول قول انه ردوا انا نعاود نقول مش وقت ال E1 égale W prime instable لا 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 c'est pas ça يلزم le poids déjaugé W'1 هي force E كان W'1 égale 30 كيلو نيوتن 10 اش معناتها معناتها الفورس اللي هي ريزيستونت اللي تخلي السيستم ستابل هي كان توصل له معناتها يولي انستابل دونك سا فو دير شفتوا الكونديسيون هذه la condition de stabilité est toujours régie par une équation la force due au poids déjaugé elle est supérieure à la force ça met à la poussée d'écoulement et ça met en force motrice qui va dans le sens de l'instabilité et ça met en force résistante ديما la force résistante ديما تكون اكبر force motrice donc ça veut dire احنا بالنسبه لنا انا كتبتها لك بالاخضر رغم اللي او ما عطيتهاش او ما عطيتهاش la couche 1 elle est stable علاش elle est stable على خاطر W'1 est supérieur à E1 واضح ولا donc ça veut dire فهمتوا ايش معناتها الكوش 1 ثم فورس في وسطها تحب تطلعها لفوق وهي اللي سوميز à son poids déjaugé. Si on vérifie que W' est supérieur à E1, ça veut dire qu'il est stable. Okay. Donc, globalement, le poids volumique des couches est 20, je vous le le gamma prime sur gamma W correspond à ICR égale 1. Okay. Donc, l'I1 quitte là au jour, bien sûr, certainement, bien sûr, inférieur à 1. Mais, ردوا بالنا بالمليح هو في الكوش numéro 2 ما نعملوش كوبي كولي راه كوش نيميرو 2 وين جايه هي نجم واحد ممكن يتكلم كوش نيميرو 2 جايه السوله كوش نيميرو 1 هكا ولا لا كوش نيميرو 2 كوش دارجين نيميرو 2 اش فوقها واش فوق على كوش نيميرو 1 باه لكن هي اللي ترافيرسي بار ليكولمون كي ريجي بار I2 او I2 كيفاش تكتب HC moins HV sur BC كيما I1 مش نعملو I2 donc la force d'écoulement la force la poussée d'écoulement égale I2 fois même V صحيح ولا l'épaisseur ردوا بالكم 4 متر هاي 4 متر ردوا بالنا بالمليح la couche numéro 2 راهو فوق الكوش نيميرو 1 هكا ولا كي باش تجي في الفيديو تاع الكوش نيميرو 2 احنا علاش في الكوش نيميرو 1 ما خلينا حتى شيء خاطر فوق النيميرو 1 ثم الماء والماء نحينا لاكسيون تاعو صحيح ولا باينه في الكوش نيميرو 2 فوق الكوش نيميرو لا كوش نيميرو 2 est surmontée pour la couche numéro 1 بريم تاع الكوش 2 لازم يكون دبل بريم 1 اللي جاي الفوق هذا وتزيدوا دبل بريم 2 فهمتوا فيزيكمون لي كوش 1 et 2 ما هماش كومبارابل واحده فوقها ما برك والاخرى فوقها
couche أخرى والماء. En termes de contrainte effective, ils نكتب la somme. Donc de là, on vérifie bien que W'1 plus W'2 عطيت quelle valeur. وقت تلوج E2 vous vérifiez qu'il est supérieur وانت مش تقول لي قداش. مش تقول لي قداش ما نعرفش عليه تطلع 1.5 ولا تطلع 2 ولا اللي هو اوكي. والكوش نيميرو 3 de la même manière مانيش باش نحكي عليها خاطر الكوش نيميرو 3 فيزيكمون يلزم معناتها ناخذوهم الكل. يعني هنا ما قلت حتى شيء، هنا ما قلت حتى شيء. Mais la couche numéro 3 normalement ماهوش اللي التصوير التصوير انا عملت كوبي كولي مش باش نغلطكم بيان سور. مي لا كوش نيميرو 3 قداش ليبيسور نتاعها الساعه هي 10 متر مش 4 متر. Donc elle est soumise à E3 et elle est soumise aux forces W'1 plus W'2 plus W'3. انا قلت تكتب لي W'، W' ماهيش هذه راه اوكي. مش تلوج E3 ومش تقول لي ستابل ولا مش ستابل. دونك l'exercice هذا كيل est l'intérêt نتاعو؟ شنو الانتيري نتاع l'exercice؟ هو ان وقت عندنا écoulement vertical du bas vers le haut ثم force d'écoulement طالعه الفوق. Cette force d'écoulement elle peut rendre le sol instable في كوش معينه مش في لو بيرميابيليتي كيفالون تقولوا بديدي. مي ما نجموش نحكيو على ستابيليتي. معناتها تخيلوا هكا الماء اللي طالع من الوغ الفوق ينجم يخلي لا couche numéro 3 stable et la couche numéro 2 مثلا ماهيش stable ولا تولي différente etc. Donc voilà un peu l'intérêt bien sûr de cette application. Voilà donc je m'arrête à ce niveau-là. بعثت لكم انا راهو البي دي اف